هذا اللي باقي من الصحون، هالصحون اللي كثير حلوين ومشغولين صح، ما في شيء اكلته مش طيب، كل شغله فيها حب، فيها حنان، كل شغله مستوية مثل ما لازم، ان كان al dente، ان كان اللحم ال juicy inside out، والافكار روعه، الخسه، ال salmon، ال Caesar salad الروعة. وحده من الاشياء اللي كثير عظيمة هي هيدي توست مع تونه روعه، هيدي مش لبنه.